تمكنت هذا الشهر 50,000 فضاء. أي واحد مسؤول عن الهدر، كل من هدر المال العام سواء بالفضائيين أو في مجمل أنواع الفساد راح يحاسب. 50,000 فضاء. اسمعوا يا الفضائيين، هذا اخر chance لكم، استسلموا والا تخسرون مارس. انت ابو البخيخ سلم نفسك. ابو صغيرة؟ لا يا نقري، طلعت فضائي واحنا ما ندري بيك كل هاي السنين نايمين ورجلينا بالفضاء. انا فضائي وافتخر، بس انت بحثي. بحثي وبحزب الدعوة؟ شو انت تتخربط؟ ايش جاب هاي لهاي؟ يسلم نفسك انت والفضائيين اللي وياك، لا اركضكم الزحل، ترى هذول سرسريه ما يفيدوك. سمعوا، كنا وياك المالكي، كنا وياك المالكي. عبالك تاخذ مني رئاسة الوزراء؟ ليش هو اكو واحد يقدر يوصل يمها حتى انا دا انطيها؟ الظاهر انتم الفضائيين ناس ساقطه وما يفيد وياكم الا الشمعة الخضراء. الشمعة الحمراء. التلاق المدولب، الدفرة العصعصية، كنا وياك المالكي، الثعبان الملتوي، ضربة الطواريج المشهورة. قطم راسي، خل ارجع المريخ احسن لي. كنا وياك العبادي، كنا وياك العبادي. اما هيك جيش طايح حظه، سيبنديه سرسريه ما شايف. روحوا ما اريدكم، جزاتكم يم الله. كنا وياك يا الله، كنا وياك يا الله. وهذا الشيء انتصر العبادي على جيش الفضائيين ودزهم للمريخ بكورونا معوقين، وخلصنا منهم ومن شرهم، وقضى على الفساد نهائيا بالعراق، بالرغم من انه شقد ناس حاربته، بس هو بقى بطل وقاوم ورجع كل الخمط مال الفضائيين ووزعه على الشعب. ما ادري ليش هذا الرجال الشعب العراقي كله مرتاح له ويحبه، ونتخيل البطل مالتنا، وهو فعلا البطل مالتنا. من هذا الفيلم اكتشفنا شغله واحدة، ان الفضائيين هم اسقط خلق الله، سرسريه سيبنديه، ما عندهم صاحب صديق، فلذلك راح نطلق عليهم مصطلح فضوضي. بشرفكم سوي subscribe، بشرفك بشرفك دوسي على الدقمه، دوس على الدقمه، ايش خسران؟ هسه لا هي بفلوس ولا هي بصخام، اجعصها ايش بيك؟ انت عيني انت ام حواجب، دوسي subscribe، تعرفين تنزلين فيديوهات بالكيك، امة محمد كلها تضحك عليك، دوسي subscribe يلا، انت لك ابو الشرط الازرق، يلا دوس subscribe. يابا لا تظل تباوع، يابا لا تظل تباوع، دوس subscribe خرب، دوسها، لك تدوسها، لا يا فضوضي.